السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 35 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنبدأ في تصميم الشاشات، وسنبدأ بشاشة اللوجن، ثم ننتقل إن شاء الله إلى شاشة الانفويسز. فهيا بنا. سوف أقوم بتصميم 3 شاشات، وسيتبع ذلك نفس الشيء على باقي الشاشات. ابتداء سأقوم بفتح هذا PDF. دي شاشة اللوجن. شاشة اللوجن تتكون من 10 عناصر. الأول رقم 1 كومبو بوكس في الجدول في الأسفل، رقم العنصر، ثم نوع العنصر ده كومبو بوكس، ثم الاسم النيم اللي موجود بالعنصر. ويقصد بالنيم كما نعرف سابقا، هذه شاشة اللوجن، لو وقفت على العنصر أجد النيم اللي هو هنا مش الكابشن. يبقى كل عنصر محدد برقم، والرقم في البداية، ثم نوع العنصر إذا كان تكست بوكس ولا كومبو بوتوم ولا كوماند بوتوم ولا فريم ولا ايمج ولا ايه اللي موجود امامنا، والمسمى الموجود او المخزن به في البرنامج. سوف نقوم بتصميم هذه الشاشة، وبعد في النهاية بعد تصميم هذه الشاشة احنا سنستطيع ان نقوم بتصميم اي زر، اي ايمج، اي تكست بوكس، اي كومبو بوكس. خلي في الجنب، وسوف اقوم ب رايت كليك انسيرت يوزر فورم. اخدت فورم جديد، ده الفورم القديم اللي موجود عندي. انا في الاخر مش هعمل سيف، لكن هنشوف ازاي احنا بنعمل نفس التصميم اللي موجود في الشاشة العلوية. طيب ده النموذج. انا عندي اطار هنا، هنلاحظ فيه اطار، ده فريم اللي هو رقمه 4، ده فريم، وجوه الفريم في كومبو بوكس وفي تكست بوكس وفي زر، ونلاحظ ان الزر دوت شفاف يعني بيظهر الخلفيه اللي تحته، و3 ايمج، وديت ايمج، وده زر وده زر. ده الزر هنا فيه كلمه، وهنا مسمى ايضا، هنا مفيش كلمه، في صوره. هنعمل الكلام ده ازاي؟ ببدا ان انا اضغط على التولز، تول بوكس تاني ظهر معايا، ضغطه تختفي، ضغطه يظهر، ثم ابدا اختار. انا هبدا بالفريم، اضغط على زر الفريم واسحب واترك بالتنسيق اللي انا اريده، مثلا لغايه هنا. ثم بعد ذلك انا عندي كومبو بوكس، اضغط على الكومبو بوكس وهعمل كومبو بوكس هنا. تكست بوكس، اضغط على التكست بوكس وارسم تكست بوكس هنا. ثم عندي 3 ايمج، اضغط على الايمج وده 1 2 3. طبعا ممكن اعمل كوبي بيست. عندي زرين، يبقى انا ممكن اضغط على 3، اسف، ده 1 داخل الفريم، كنترول سي وقفت بره، كنترول في اخدت الثاني، كنترول في تاني هذا الثالث، والايمج دي كنترول سي كنترول في ووضعتها هنا. يبقى انا كده وضعت جميع العناصر اللي عندي. هبدا انسق شويه، شيفت او كنترول، واسحب لتحت، كله تنسيق عادي على حسب الشكل اللي انا ارغب بيه. طيب هنلاحظ هنا لو جينا في الشاشه الرئيسيه وسحبت الفريم ده كده، الاقي ان الواضح ان الخلفيه اللي موجوده في الفريم تختلف عن الخلفيه اللي موجوده على النموذج او الفورم. ممتاز. طيب
يبقى انا هنا ابتداء هقف على الفورم، انا كده واقف على الفورم، واتاكد منين؟ الاقي هنا اليوزر فورم 1، يوزر فورم 1 انا واقف عليها. الفورم هنا لو وقفت هنا على الفورم هنا هلاقي اسمها لوجن، يبقى انا المفروض ان انا اغير الفورم ده بدل يوزر فورم 1 تبقى اسمها لوجن. كابيتال سمول مش فارقه، مش فارقه. لان في اثنين طبعا في نفس مش هينفع، لان في اثنين في نفس البرنامج ما ينفعش يبقى فيه تو فورمز بنفس النيم. ماشي يعني، يبقى هنسميها اي اسم، ولو يكن مثلا لوجن 1. بعد كده هنمسحه لوجن 1. يبقى ده النموذج. هقف على النموذج واذهب الى بروبرتيز، خصائص. في بروبرتيز في بيكتشر، اضغط على بيكتشر واختار الخلفيه. انا على سطح المكتب في فولدر اسمه باك جراوندز، في مجموعه من الصور، اختار الخلفيه اللي انا عاوزها، وليكن مثلا الخلفيه دي. اوبن، اجد ان الخلفيه موجوده تحت في المنتصف. بالذهاب لبيكتشر سايز مود، نوع السايز، دبل كليك دبل كليك دبل كليك، 3 انواع من المود سايزز. عندي مود كليب ومود ستريتش ومود زوم. بختار اللي انا عاوزه. مثلا انا اخترت ستريتش بحيث ان هو يملى الشاشه، يعمل مط للصوره بحيث ان هي تبقى في اطار الشاشه. هقف على الفريم، ده الفريم عباره عن اطار وانا مش عاوز له اسم، فاجي على الكابشن هنا وامسح الكابشن ديليت. واقف انا لسه على الفريم، وعارف ازاي ان الفريم اسمه هنا فريم 1، فريم هنا اسمه فريم 1، هسيب فريم 1 زي ما هي. ثم اذهب برضو الى البيكتشر وهختار خلفيه، وليكن مثلا الخلفيه دي، ونفس الوضع من المود السايز مود اختار ستريتش. يبقى كده انا عملت خلفيه للاطار وخلفيه للشاشه. الكوماند بوتوم هنا الكابشن دي اسمه كلير، فاعمل كلير. البوند، اذهب الى البوند اغيره مثلا بوند 11 او 10. معقول؟ لا، عاوز اكبره شويه، اقدر اكبر براحتي، فزي ما تحب الحجم. هنلاحظ ان هنا الزر لونه مش رصاصي، الزر لونه نفس الخلفيه اللي موجوده في الاسفل. عشان اقوم بالصفه ديت او بتغيير الصفه ديت بذهب الى الباك ستايل. ففي الباك ستايل عندنا في ترانسبيرنت يا شفاف، بختار ترانسبيرنت فبيظهر لي شفافيه للون، وبالتالي بيظهر اللون اللي تحته. يبقى كده حققت نفس الشيء. الكومبو بوكس هنا لونه رصاصي في الخلفيه، فبذهب الى الباك كلر واختار اللون الرصاصي الفاتح. ونفس القصه بالنسبه للتكست بوكس، نفس الشيء اللون الرصاصي. عندي 3 صور. الصوره ديت بقف على الايمج وبذهب الى خاصيه البيكتشر، وبرضه بضغط على الصوره واختار البيكتشر اللي انا عاوزها. ومن نفس الشيء السايز مود انا استطيع ان انا اضبط الصوره داخل الاطار. نفس الشيء بالنسبه للصوره الثانيه، وليكن مثلا ديت. والصوره الثالثه نفس الشيء، اي جزئيه مثلا دي. يبقى كده قدرت ان انا اظبط الصور ليه. هنا الصوره باطار، هنا الصوره من غير اطار. علشان الغي الاطار فعندي البوردر ستايل، في عندي سنجل وعندي نون. اعمله نون، اخليه نون. يبقى كده طبعا ممكن اعمل دبل كليك اختار الاختيار الثاني، او اضغط على المثلث واختار زي ما انا عاوز. يبقى كده غيرنا الصور اللي موجوده. نفس الشيء في الصوره هنا، نفس القصه. بالنسبه للزر ده هنطوله شويه، اروح على السايز، على الفونت، والفونت بولد مثلا 12 او 14 يكون كبير، كبره شويه. واللون الكابشن الخاص بيه لوج ان،
واللون من الفور كلر، اضغط عليه واختار اللون اللي انا عاوزه. نيجي لهذا الزر. هذا الزر مفيش عليه كتابه لكن عليه صوره. طبعا ممكن يكون فيه كتابه وصوره كمان. الكابشن، امسح الكابشن تماما واروح على بيكتشر واختار الصوره اللي انا عاوزها، وليكن الصوره ديت. اوكي، الصوره هتوضع في بالضبط في الزر، وبالتالي يبقى كده انا صممت نفس الشاشه اللي موجوده امامي هنا. دي ببساطه جدا تصميم الشاشات. الصوره ديت نفس الشيء، ممكن احنا زي ما عملنا قبل كده نعمل الصوره دي. يبقى انت حضرتك هتطبع الورقه دي او هتضعها، تفتحها زي ما انا فاتحها كده. خلينا نكبرها شويه. ثم هتقوم بانك انت تبدا تنشئ فورم، نموذج جديد بانسيرت وفورم جديد، وتبدا تضع العناصر زي ما وضعناها، وتبدا تمسك كل عنصر وتقف على النيم وتغير النيم بنفس النيم اللي موجود هنا، على اساس انك الكود البرمجي لما هنشتغل بيه هنستخدم نفس النيمز اللي موجوده هنا. يبقى انا هقف هنا وهنا هكتب CMB_ID، ده اسم العنصر ده. هنلاحظ هنا ما عملش مشكله ليه؟ مع ان هنا في برضه نفس النيم هنا، لان ده في نموذج وده في نموذج، فمش هيحصل اي مشكله. لكن ما ينفعش اثنين نموذج على نفس الليفل يبقوا بنفس بنفس النيم. زي ما اجي هنا برضو اعمل كومبو بوكس تاني هنا واضع فيه اسم نفس الاسم ده، هيحصل فيه نفس المشكله، هيقول لي لا ما ينفعش، لازم يكون الاسم متغير. طيب احنا كده صممنا، عرفنا نصمم الشاشه دي. نلغي اللوجن تماما، ديليت، وخلينا نروح على شاشه ثانيه. الشاشه الثانيه اللي عندنا او السكرين الثاني اللي هو الانفويسز او الانفويس. لو جينا نفتح الانفويس، شاشه الانفويس، هنلاحظ شاشه الانفويس تصميمها معمول ازاي. ايه الجديد هنا؟ الجديد هنا، خليني افتح ده شويه. الجديد هنا ان انا عندي هنا اداه اسمها ليست بوكس. ليست بوكس ما اشتغلتش عليها قبل كده، احنا اللي اشتغلنا عليه في الفورم بتاعه اللوجن، اشتغلنا على زر، اشتغلنا على كومبو بوكس، اشتغلنا على تكست بوكس، اشتغلنا على ايمج. طيب هنا هنشتغل على الليبلز اللي هي العناوين، دي اسمها ليبلز. في حاجه عندي اسمها ليست بوكس، دي جديده. في عندي حاجه اسمها دي تي بيكرز اللي هي النتيجه اللي بتظهر لك النتيجه، ودي اداه جديده بتبقى موجوده. في عندي حاجه هنا اسمها مالتي بيجز، فيها تابز، لما اضغط على التاب دي يظهر لي حاجه، لما اضغط على التاب دي يظهر لي حاجه ثانيه، لما اضغط على التاب دي يظهر لي حاجه ثانيه. اذا بضع عناصر هنا وبضع عناصر هنا وبضع عناصر هنا مختلفه. عشان كده لو فتحت الورقه او الفايل ده هتلاقيه 3 بيجز. اداء الانفويسز ده اول شاشه بتظهر لك لما تضغط على الانفو، لكن لو انا ضغطت على الاتاش يظهر لي مجموعه ازرار ثانيه ومجموعه اشياء ثانيه. لو ضغطت على الدبليو اف يظهر لي مجموعه ثالثه. اذا انا حطيت او وضعت 3 شاشات في شاشه واحده، او 3 تصميمات في نفس الشاشه، ما عملتش 3 شاشات. هل ممكن كنت اعمل كل واحده فيهم شاشه لوحدها؟ نعم، ممكن ان انا اعمل كل واحده فيهم شاشه لوحدها، لكن انا فضلت ان يبقى شاشه الانفويس شاشه واحده وكل ما يخص الانفويس داخلها، وعشان اقدر افصل ما بينها ويبقى شكلها يعني الى حد ما جيد ومقبول ونقدر ان احنا نتعامل بيه بدون ما يكون في حيز واحد وفي كم كبير جدا من الداتا يعمل كونفيوجن عند الناس. استخدمت المالتي بيج على اساس ان انا اضع فيها التابس واقدر احط في كل تاب الحاجه اللي موجوده. لما تصمم الشاشه ديت نفس القصه، هقف هنا وانسيرت ويوزر فورم. خليني اوسع اليوزر فورم دي ونشوف هنعمل الكلام ده ازاي. ان شاء الله في الحلقه القادمه باذن الله هنكمل انشاء هذه الشاشه، وان شاء الله ندخل في الشاشات المتتاليه بعد كده. نراكم على بركه الله.